انا ابو اسواق عمي، انا لا اصور مطاعم ولا مغني انا. انت مو طردك ابو جنة؟ اطلاب ما تخلص ويا بعض المشاهير. الو السلام عليكم يابا، مشاهير الموصل يمي فلان وفلان يسووا لك اعلان للجبس. قلت له لا عمي، رحم الله والديك، الله يوفقكم ان شاء الله، ونسد التليفون. راح للموصل ولزم جبس، هذا الاصلي الباقي تقليد. لك انت بعد تتوسل بيه وانا ما قبلت تصور الجبس مالتي. زين هو منو اللي يقلد؟ انا ابو اسواق عمي، انا لا اصور مطاعم ولا مغني انا. قبل 3 سنوات سويت مي باسمي بامريكا ويا شركة باث الامريكية مال مشاهير. بعز الترند مال دبي انا خاص صورتي عليه واسمي عن نستله مال دبي، يعني هي هاي شغلتي انا ابو اسواق. قبل سنتين هذا الام اللي ماكو واحد ما يعرفه السميري، خليت على القفا اسم على الكيكي وعلى الوجه صورتي، يعني انا واصل مرحلة. وهاي الشغلات وين دا اسويها؟ كلها بامريكا مو بالعراق. مثل ما انتم جاكم ومعمل انا هم جاني. السلام عليكم. السلام عمي، اخلي صورتك واسمك على الجبس. عمي ما عندي اشكال، هاي لك وهاي لي. اشكرك يا رب، الحمد لله، خلينا نشتغل استادي. قلت له اهم شيء عندي العالم تستفاد، وخلينا لكم الاف الجوائز والفلوس بالجبس مالتي. نوبة المشكلة شو يقول لي؟ يقول لي تقلد، يعني انا مبتكر للشغلات الترند، انا شكو ترند بالعالم اجيبه، يعني انت ما واصل راس الشارع انا جايب من اخر العالم ترند، من ايسلندا، من بريطانيا، من بولندا، من المانيا، كلهن اجيبهن ب 16 يوم المحلي. عرفون على كيكي بفضل الله، ست ايتمات تاريخية ونكهات كلها ايطالية غزيت بيها السوق. اشكرك يا رب، ما نقبل اذا ما نبيع باليوم خمس حاويات. محمود ومشكور يا رب، وما احتاج احد، لا قايل المشهور انشر لي ولا انا بوحدي بفضل الله، والكميه خير من الله. دخل يا ابو جلده عبيد.